السلام عليكم محبي توقعات كرة القدم. كيف ديما كنبارطاجي معكم أرباح من داخل مجموعة أو قناة التليجرام، فمرحبا بكم ونخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. هادشي كامل كيبقى باش أننا كنبارطاجو لكم باش تكون بيناتنا واحد الثقة ومصداقية. المهم بالنسبة للقناة الإخوان راه حنا كنبارطاجو فيها مرة مرة توقعات بالمجان. بالنسبة للإخوان اللي كيلعبوا في Cote Sport ولا في أي تطبيقات، يعني كنصحكم بأحسن تطبيق أنا وهو Linebet. تطبيق Linebet الإخوان غنخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف، حتى الإخوان اللي عندهم ايفون راه يتواصلوا معايا ونعطيهم الرابط وتسجلوا. احسن حاجة غتسجل بها هي code promo روكي 99، احسن حاجة غتسجل بها هي روكي 99 في code promo اللي غيعطيك بونيس كيوصل حتى 1127 درهم عند اول ايداع. الاخوان انا اللي غنبارطاجي معاك والحاجة اللي غادي نضيفها لك انا وهي غتدخل معايا للمجموعة بالمجان، يعني غتدخل تلعب معنا في مجموعة تيليجرام VIP بالمجان الى حملتي تطبيق Linebet وسجلتي ب code promo روكي 99. اذا تواصل معي عبر الخاص او على الواتساب. مرحبا. كاين حتى ايضا بالنسبة للاخوان اللي كيقلبوا على لعبه الكراش او الطيارة، حتى هي كاينه وكنبارطاجو بعض الخطرات. كنبارطاجو مرة مرة واحد الوقت اللي فيه كتفوت كتعدى الجوج فاصلة، يعني كندوبلو فلوسنا ونخرجو في حالاتنا. اذا هادشي كامل غتلقاه معنا الا كنتي داخل مجموعة تيليجرام. غادي تلقى جميع هاد الحاجيات متوفرة معنا. بالنسبة اليوم بارطاجينا لهم توقعات مجانية، كانت أول مباراة هي تسجيل 3 أهداف أو أكثر، واللي بارطاجينا لهم توقعات مباريات ثانية أو مباراة ثانية تسجيل 9 ركنيات أو أكثر كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبة للمباراة الأولى من الدوري التركي ناجحة، وأيضا حتى المباراة السوبر الفرنسي ناجحة إخواني كيف ما كتشوفوا معايا. شي حاجة اللي top، شي حاجة اللي تنخدموا عليها، كنبغوا الرباح لنفوسنا عاد كنبارطاجوه مع الإخوان. بالنسبة للمجموعة ديال الواتساب، مجموعة اللي فيها الاشتراك شهري، تواصل معي عبر الواتساب إلا بغيتي تدخل لهاد المجموعة هادي. كيف ما كتشوفوا بارطاجينا لهم جوج المباريات، الأولى هي تسجيل 9 أهداف أو 9 ركنيات أو أكثر في مباراة موناكو باريس، وثاني مباراة التي جمعت ما بين ليفربول ومانشستر يونايتد تسجيل هاد 3 أهداف أو أكثر كيف ما كتشوفوا معايا، ناجحة مضمونة 100%. كيما هاد les tickets غتولي تلعبهم معنا كل نهار. بالنسبة للمجموعة ديال الواتساب فيها اشتراك شهري، تواصل معي عبر الواتساب من أجل أخذ المعلومات والدخول معنا. إذا من بعد بارطاجينا لهم توقع مجاني على قناتنا قناة الشعب تيليجرام، فوز مارسيليا والنتيجة ناجحة ب5-1. وهكا كنكونوا دخلنا أيضا les tickets ديالنا الثانية من مجموعة VIP روكي على الواتساب. كيف ما كتشوفوا معايا تسجيل هدفان أو أكثر بين روما ولاتسيو وفوز مارسيليا، إذا ناجحة كما تشاهدون مضمونة 100%. شي حاجة اللي غتلعبها معنا ما تخافش من الخسارة، يعني كنقلبوا على شي حاجة اللي ساهلة وزوينة، وهادشي كامل راه غتلقاه مع مجموعة VIP روكي الواتساب. بالنسبة للمجموعة ديال التليجرام هذه اللي كنهضر لكم منها انا الاخوان، راها قناة. هذه قناة التليجرام، كاينه مجموعة ديال تيليجرام VIP Rookie. غنخلي لكم رابط ديال download ديال لاين بيت، حملوه في الهاتف ديالك، وإلا عندك واحد قديم عاود حيدو، دخل هذا جديد اللي كيعطيك مضاعفة الأرباح يوم الاثنين أو مضاعفة الشحن ديالك يوم الاثنين والجمعة. وعند أول إيداع عندك 1127 درهم، وكترجع لك نسبة 15% من الخسائر مفعلة ب code promo Rookie 99. إذن تسجل، حمل التطبيق وتسجل بهذا ال code promo، وما تنساش ملي تحمل التطبيق وتسجل تواصل معي على الواتساب او في الخاص وقول لي يا خويا راني كملت المهمة، اعطيني الرقم ديالك باش ندخلك معنا المجموعة ديال التليجرام، وهكذا غتولي تلعب معنا توقعات كل يوم بالمجان. اذا ما نزيدش نطول عليكم، ساعة سعيدة، تبارك الله عليكم.